هلا عم يستهدفوا المدنية، يعني ما في شيء هون الا المدنية واطفال. يعني هالضرب هذا مشان شو؟ والمؤتمرات هي، المؤتمرات هي كلها مؤتمرات فاشلة، يعني ما في منها نتيجة. عم نتأمل والله مؤتمر وما مؤتمر وما بعرف شو، هاي مؤتمرات كلها فاشلة وكله ضحك على هالشعب وعلى الأطفال هاي.